الصح يا بنت الواطي واطي. انتي مش كنت يا بنت هتبكي جوا زي العنزة اللي هيقطعوا ديلها؟ انا؟ ده بس كنت زعلانة على حماي وخدتني العبرة. حموكي الفرن. قوم يا بنت. قومي ربنا يصلح حالك. قومي راسي وجعاني. قلت لك قومي مش ناقصاكي. هديني قمت. بس كنت عاوزة اقول لك على كلمة، اللي هيروح عند حد بيبقى عاوزه وعاوز يروح له، وما كانش همام مستني حد يقول له خش عند ورد اليمن. امال يا بنتي اللي يقول الواطي يستحمله العالي. معلش متشكرين، وانا بدل ما افور دمي افتح قرنك احسن عشان ارتاح. كده انا اتفشيت وناري هتبرد لما دمك كله يتصفى.